راني هنا. السلام عليكم. الرئيس، اليوم والله العظيم كي كنت جاي اليوم تفكرت كي قبل ما ندير المداخلة تاعي تاع التقاعد هذا النسبي. اليوم جاي تفكرت واحد الشيخ مسكين حكى لي واحد القصة في التسعينات هذو، كي تروح من قصر البخاري للجزائر العاصمة تركب في الحافلة، يجي واحد ال capitaine، كانت مؤسسة عسكريه، يقول لك النساء يقعدوا والرجال يهبطوا. يهبط هذاك الشيخ deuxième fois، trois، البرواقيه، المديه، كي الحق تقلق، قال الخطرة والله يقول لي احبط ولا ما نهبط. سما نسا وقعد، كي نسى ما نسى، قالوا راني نقول لك نسى يقعدوا رجال، قالوا لك تشوفينا رجال ولا رانا كي نسى يجوا الارهابيين يحبطونا، يجوا انتم تحبطونا. هكذاك العامل اليوم، العامل هذا مسكين في 97 le FMI فرضت عليكم، ضربوا لكم الصفاره من هي، بديتوا تخرجوا في العوان هذوك تاع الحرس البلدي، داو cotisations تاع الناس واحد اخرين. même pas كاش حارس بلدي يخدم 20 سنة ما كانش، واحد خدم عام عامين دا cotisations تاع الناس واحد اخرين خدمها كاع. هذه كيفاش تكون؟ كما يقول الانسان، تشوف المؤسسات الاقتصادية خرجتهم ب 500,000، ب 500,000 مساكن خرجوا retraités في 97. يطلب مسكين يطلب اليوم كما هكذا، كما قال لي هكذا هكذاك مسكين هكذا. هذا العامل هذا مسكين في 97 قلت له اخرج، واليوم تقولوا له اقعد. يسمى كيفاه يديروا له؟ يسمى المواطن يديروا له كيما يدير العجار مسكين كيما هكذا، يبقى يقولوا له احبط اطلع احبط اطلع احبط اطلع. هذا هو لازم يدير العجار. دوك الالغاء التقاعد النسبي هذا لازم نعرفوا الاسباب، الاسباب هذه اللي داتو. كاين صحاب تاع l'expérience، وكاين تاع التجربه، وكاين تاع الناس تاع المعرفة. دوك صحاب التجربة تاع l'expérience ما تفهموا مع صحاب الجامعة، parce que تاع الجامعة هو يجي chef service ولا يكون مدير تاعو ولا كذا، يقول لك هذاك التقاعد انا نخلص في زملين و200 وجاني هذا الدراري هذو ولا يحكم فيا، نروح ندير التقاعد تاعي ونروح نخدم على روحي خير. حنا رانا نشوفوا باللي المخطط تاع الحكومة في 2014 صدقنا عليه، ما صبتش كاع، في ما صبتش كاع باللي هذا البرنامج باللي محمد باه نصادقوا عليه ولا عمر ما لقينا، راكم خرجتوا حاجة جديدة. وكي نشوف سي الوزير يقول لهم اسمعوا، اللي خلصت له ال contrat يروح لدارو. يا معالي الوزير، راك خدام عند الشعب، مش راك الشعب هذا مش خدام عندك انت، راك تحت اشراف هذا الشعب بالامور. انا كي شفت هذاك مدير تاع l'ANEM، يا عجبه، وراه يقول لك الصناديق انتم تروحوا هذوك المؤسسات، على بالك باللي واحد في اطار في المؤسسة تاعو هذوك تاع l'ANEM وتاع كذا، على بالك باللي يخلصوا كيما تاع سوناتراك، كيش قال لي يخلص كيما هما. انا راني في المطار لقيت مؤسسة هذوك تاع l'ANEM كذا، قال لي رانا رايحين للخارج، واش ديروا انتم؟ قال لي راح نديروا التجربة الدنماركيه كي عادل امام. سيدي انت واش دير l'ANEM ولا راكم ديروا تدخلوا دائما البيروات تاعكم فيهم الفوضى، رجعت دير التجربة الدنماركيه تاعو شنو؟ ما فهمتش انا هذه. رئيس المؤسسة يجي راحوا يجيبوا العلم من الخارج باه يجيبوه الجزائر، هما اللي l'ANEM تاعهم دائما داخلين فيهم الفوضى والمشاكل ودعاوي الشر. على واش هذه؟ انا ما فهمتش واش راح يجيبوا، واش يجيبوا لنا جديد، ما واش راح يجيبوا لنا هذه. وسي معالي الوزير، والله على بالك باللي وزير قال لك كيما واحد الوزير خرج في التقاعد، قال لي احنا كي يلحق 6 اشهر ونهار نقولوا داما في الواد، parce que 6 شهور يخرج 100% التقاعد هو. انا علاه يقولوا لي التقاعد تاع الشعب راه في افلاس، والتقاعد والصندوق تاع التقاعد تاع الاطارات السامية راه في غنى. كيما ديك خطرات الحفرة طاحوا فيها غير الزوالي مسكين. انا قلت لك ما يطيح فيها كاش واحد مسؤول، ما طاحش فيها، طاح فيها غير تاع الحفرة مسكين محقورتي يا جارتي. الاستثناء راكم رجعتوا قاعدة عامة. كي تشوف السي الوزير هذا التسيير تاعو في الصناديق ما عرفتش même pas كيفاه يسيرهم ولا يدير لهم ولا كيفاه. وراكم صرفتوا اموال للمؤسسات هذه، صرفتوهم بما لا تشتهي السفن. كما يقول لك الانسان تاع l'ANEM هذو راهي جايتكم واحد الفئة، هذه الفئة هذه راهي اكثر من الفئة اللي راهي تاع برا. هذه هذوك تاع l'ANEM مساكن يخدم مسكين 7 سنين عنده contrat indéterminé، يقعد 7 سنين، كي يربح كاش concours يقولوا له ما نحسبولكش الاعوام اللي فاتوا. وهذاك ما عنده تقاعد مسكين، هذاك يضرب 20 سنة، هذو ما خممتوش فيه، هذا مسكين يخلص 800,000 ومليون ونص. احنا لازم نعرفوا الناس هذو علاه حبوا يخرجوا اللي تخلصوا بزمن. انا كي شفت رئيس مدير العام تاع اتصال الجزائر، عمال جاو شكاو لي، قال جايب الزوجة تاعو تخدم يخلص فيها ب 15 مليون، والقانون احنا نعرفوا باللي كذا. وزير كي يجي يبدل كاع البروتوكول، كاع يزعكم كاع يلوحهم برا، يجيب فئة واحدة اخرين. حتى العامل ما عندوش ثقة مع المسؤول تاعو، خلاص راحت الهيبة تاعو. ما كان كيما قال الزميل تاعي قبيلة في البرلمان القهوة، احنا واش دخلنا في القهوة؟ كيف ما كاين رقابه، هذا مو هذه تقولوها لنفوسكم، هذه الرقابة هذه خلاص درنا تاع الطلابه، راهم الطلابه راح في الطريق دايرين حاله، كش واحد راح يحاسبهم ولا قال لهم واش راكم ديروا؟ وشكرا.